وصلت عند تويوتا. شوف هاي السيارات القديمة مال اول، كراون. هذه اول شيء من كراون، بعدين هذه، بعدين راح نشوف 2023 من الداخل. وين؟ عند بناية تويوتا لكسس، تعرفونها وين؟ بعدها الموديلات. اهلا اهلا، شو الاخبار؟ مساكم خير. نظرة تأمل قوية عندك. والدي يحبها، جابها وياي. حبيبي، شو الاخبار؟